كوكو لي في جيسبر تكونوا سافا. انا راني سافا لاباس الحمد لله. نتمنى تكونوا كامل بخير ونتمنى تكونوا توحشتوني كيما انا ثاني توحشتكم. واليوم جيتكم فيديو هايل بزاف وبزاف بنات طلبوه مني واللي راح نحضروا فيه مع بعض لا روسيت تاع الميرانغ. البنات هذا ميرانغ ناجح مليار بالمية وعلى ضمانتي انا. جربيه واذا ما صلحلكش اروحي حطي لي هنا بعد في لي كومونتير قولي لي وصفه راهي ماهيش ناجحه وماهيش مليحه. وشوفوا البنات اللي ماهوش مالف ينجح لها الميرانج باذن الله نقول لك هذه الوصفه راهي ليك والله العظيم. البنات صدقوني غير وصفه ناجحه مليار بالمية. اسمعوا بوذنيكم كما نقولوا احنا. شوفوا البنات اسمعوا القرمشه تاعو ويجي ناشف ما يجيش طريب من الداخل يجي هايل. ونفوتوا نشوفوا لي زانغريديو تاعنا. عندي كيلة تاع بياض البيض، عندي 2 كيلات تاع سكر عادي. وشيهو البنات الكيلة الثانية راني ندير نص تاعها سكر عادي والنص الثاني نكملو بسكر كلاص. عندي رشة تاع ملح، عندي فانيليا وعندي ملون. انا كان عندي ملون صفر راني استعملته. كما تشوفوا لهنا نفوتوا لطريقه التحضير تاعنا. البنات انا هنا كنت حطيت كاسرونه تاعي فوق النار حتى غلى لي الماء تاعي كما راكم تشوفوا. تسمى نديروا اون بان ماغي كما راكم تشوفوا في كاسرونه. نحط الماء نخليه يغلي. بعد ما يغلي الماء تاعي نجيب اون اسيات كما هكا كما راكم تشوفوا البنات. نلوح فيها بياض البيض تاعي كما قلت لكم كيلة تقابلها 2 كيلات تاع السكر. انا درت كيلة سكر، كيلة ونص سكر نورمال ونص كيلة كملتها بسكر رطب كما تشوفوا لهنا. ندير رشة ملح، ندير الفانيليا، نخلطهم مليح البنات فوق لو بان ماغي هذا حتى يذوب كامل السكر تاعي. هاد العمليه راح تسهل عليك بزاف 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 وراح تنجح لك لاميرانغ تاعك بنسبه 100%. كما تشوفوا البنات الماء اللي لتحت راه سخون بزاف ونقعد نخلط بالشكل هذا. نخلط حتى يذوب السكر تاعي كامل. كما قلت لكم البنات هذه العمليه راهي تساعدكم بزاف. على واش ما ينجحش الميرانغ تاعكم بيسك كي تعودوا تخلطوا بالباتور الباتور قريب يتحرق والسكر مازال ما يذوبش. مي هاد لاستيس اللي نعدتها لكم راح تسهل لكم بزاف عمليه ذوبان السكر، يعني ما ياخذش وقت طويل بزاف. وهنا البنات بعد ما ذاب السكر تاعي راني بدلت له لاسيات كيما راكم تشوفوا. نبدا نطلع بالباتور بالشكل هذا. نطلعوه البنات تو يدي شويه وقت مي كي نكونوا ديجا ذوبنا السكر تاعنا من قبل ما يديش منا وقت طويل بزاف. كيما انا لهنا حركت حوالي 7 دقائق هكاك تشكلت لي لاميرانغ تاعي وطلعت بيا. ودرك نعت لكم البنات كيفاش تعرفوا باللي لاميرانغ تاعكم راهي سيبوط خدمت صاي. وهنا البنات حاولت نسرع لكم شويه في لا فيديو خاطر جات طويله بزاف وراني قلت لكم خذت لي حوالي 7 دقائق. كما تشوفوا لهنا هاو القوام اللي نتحصلوا عليه البنات. شوفوا البنات حتى يتشكل عندنا هذا كما نقولوا حنا المنقار هذا. شوفوا كي نهز الباتور تاعي شوفوا البنات راي ما يسيحش ويجي المنقار هذا هكا بالشكل هذا. شوفوا البنات راني حتى كي نقلب لاسيات تاعي لاميرينغ تاعي تقعد هي تقعد لاصقه ما تتحرك ما طيح ما والو. هنا البنات كي يتشكل لكم المنقار هذا كما قلت لكم تسمى لاميرانغ تاعكم راهي صاي كملت وراهي ناجحه معكم مليار بالمية. هنا تعرفي الميرانغ تاعك ناجح ولا لا. كما تشوفوا البنات ها حتى كي نهزو في المغرف بعد راه ما يهبطش. ها تما ثقال شويه الخليط تاعنا ما يقعدش خفيف. وكما تشوفوا البنات هنا انا جبت 2 بول كيما هكا. وقسمت لاميرانغ تاعي وحبيت نلون وحده نلونها وحده نخليها هكاك بيضه. كيما تشوفوا انا قلت لكم كان عندي كولور في الجون راني درته. وكما تشوفوا البنات راني جبت بابي فيلم حليته كيما هكذا. فرغت كل طرف وحده ما تخلطوهمش البنات. كل طرف ديريه وحده باش ما تتخلطش وكي تعودي تبوشي فيه يجي كل لون وحده. كما تشوفون هنا البنات نقفل عليه، نقفل الجهه اللي من الفوق باش ما تخرج ليش لاميرانغ تاعي والجهه اللي من التحت اللي راح تجي في الباش لتحت نخليها ما نقفلهاش.
بالشكل هذا البنات. هذا هو الشكل اللي تحصلنا عليه. وهنا كنت جبت بابي كويسون، فرشته في البلا تاعي ونبدا نباشي فيه. كل وحده تشكله بالشكل اللي راهي حباتو. تحبي ديريه كيما درت وانا هكا، تحبي ديريه دي غوزا الصغار، تحبي ديريه تما ديريه دوائر. كيما قلنا ديما التزيين والتشكيل يبقى اختياري، كل وحده تشكل كيما راهي حابه. وشوفوا البنات راهي طريقه سهله بزاف بزاف بزاف، خلاص سهله وماهيش معقده. ونتمنى ان شاء الله نكون شرحت لكم مليح، بيسك انا بعد راني مازلت نتعلم. ماما انا كاينين حوايج بزاف مازال ما نعرفش نديرهم. كيما قلت لكم واحد ما زاد معلم، رانا نتعلمو كامل. واللي ما تعرفش حاجه تحوس تفهم وهكا باش نتعلمو كامل، واللي يعرف ينعت للي ما يعرفش. ديما نقولها لكم هذه. وهنا البنات حبيت نحكي لكم على اهم حاجه اللي تضمن لك نجاح الميرانك تاعك، واللي هي طريقه الطهي نتاعو. البنات راهي طريقه سهله بزاف، ركزوا معايا برك وراح تفهموا وراح تنجح لكم لا ميرانك تاعكم باذن الله. الوقت هذا اللي كنا نشكلوا فيه الميرانك تاعنا، نكونوا شعلنا الفرن تاعنا على درجه حراره 180، نخليوه يسخن شويه. وبعد ما يسخن البنات نديو الميرانك تاعنا نلوحوه يطيب. كي نلوحو الميرانك تاعنا بعد نخليوه نحسبو 5 دقائق ونطفيو الفرن تاعنا اذا كان سخون بزاف. واذا كان تما فور تاع تريسيتي ناقص شويه ولا تنجمي تنقصيه خلاص على اقل درجه فيه، وتخليه يطيب مدة ساعة. ومرة على مرة تحلي عليه الباب، تحلي عليه الباب تاع الفرن تاعك وتخليه يطيب. شوفوا البنات راهو ياخذ لكم مدة ساعة قد مدة ساعة يكون طاب الميرانك تاعكم، وتتحصلوا عليه بالشكل هذا. ما قلت لكم في الاول راهي طريقة ناجحة ومضمونة. جربوه، واللي ما ينجح لهاش تجربوا وتعطيني رايها في لي كومونتير. والبنات هاد لاروسات اللي عطيتها لكم تنجموا تعتمدوها كمشروع، وهو مشروع راهو ناجح بزاف. وبزاف البنات اللي يخدموا فيه ودخلوا منه صوارد بزاف. كما قلت لكم البنات درك الحبه هذه الكبيره تنجمي تبيعيها تحسبيها ب2000، اللي قل منها شويه تحسبيها ب1500، اللي قل منها ب1000 فرنك 500، وهي ماشيه. والسعر ديما يبقى متعلق بالسلعه وبقداه قامت لك السلعه نتاعك. المهم البنات هذه هي النتيجه اللي تحصلنا عليها. نتمنى تكون نالت اعجابكم، ونتمنى تكونوا استفدتوا مني ولو القليل، برك القليل. وماذا بكم تجربوها البنات، جربوها والله لا ضمانتي انا. وهنا نكون وصلنا لنهايه هذا الفيديو. نقول لكم تهلاو لي في رواحكم. نحبكم بزاف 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 بزاف. باي.